ما شاء الله، سبحان الله سبحان الله. اللهم زد بعمرك، اللهم زد بصوتك، اللهم وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد. ما شاء الله سبحان الله ما شاء الله. الله. سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد. ما شاء الله سبحان الله. الله الله أكبر. أحسنت يا شيخ، أحسنت أحسنت. تبت يدا أبي لهب وتب. ما شاء الله سبحان الله سبحان الله. ما أغنى عنه ماله وما كسب. ما شاء الله سبحان الله سبحان الله. أحسنت يا شيخ، أحسنت أحسنت. سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد. ما شاء الله سبحان الله. الله